سيرج. لفوق. صار لنا تقريبا ساعة زمان من أول نفق المطار لوصلنا لهون على أول خلدي. هيدي العجقة كلها سببها هلا. يكون مطعم أطيب فروج، عالم مثل النمل عنده، الله يرزقه أكيد، بس يعني يلاقي لنا حل، يعني مش مضطرين نحن نتحمل ساعة على الطرقات كرمال مطعم مسكر الاوتوستراد كلياته. هلا بتشوفوا العجقة بعينكم يعني شو عامل هو. والحلو بالموضوع حاطين لنا يافطة اطيب فروج طويلة عريضة، ما تسرع، اطيب فروج على اليمين، هيدا اهم شيء، ها اوعك تسرع. عنتو اخطو للبلد، ما في ولا شرطي سير على الطريق. نحن هلا بلشنا نقرب على اللي يعني اخت وسلاف في المنطقة كلها، يعني الله يرزقهم جميعا، بس مش هيك، مش على حساب العالم وصحة العالم. إذا واحد صاير معه شيء ما في لا دولة ولك لك استحلينا نشوف دراج على الطريق، دراج. ليكو السيارات من هون بتبلش صف تاني على الاوتوستراد، صفين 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 عادي يعني، كله عند ابو هذا التركي وابو عبده، صف تاني. ليكو بنص الاوتوستراد صفين، في دولة، في دولة. هيدا هلا شوفوا أطيب.